مستمعينا ومستمعاتنا، مرحبا بكم عبر راديو نجاح من المغرب مدينة مراكش. نحيي كل الناجحين كل الناجحات في برنامجكم نجاح بنون النسوة. تحياتي خلف الميكروفون صوفيا الصافي، والإخراج للزميل نصير النقيري. البرنامج اللي من خلاله كنستضيفوا ناجحات في عدة ميادين، وناجحتنا لهذا النهار كانت البداية ديالها في الرياضة. فجأة انقلب المشوار وتحولت الحركات الرياضية لحركات راقصة، نافست الرجال وتشبهت بالكثير منهم، غنت وتغنت، تمردت على العصر وكتمشي الآن في خطى باش تكتب الاسم ديالها بين الأسماء البهجوية اللامعة في مجالها. قلدت جحا وتبردات بحصان من الخشب. رحبوا معي مستمعينا ومستمعاتنا بالمتميزة والجميلة سلوى أبو جريح، أول ديجات بمراكش. لا سلوى، مرحبا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تحية لصوفيا وتحية الأخ اللي معنا في الإخراج، تحية لراديو النجاح، كنحييكم تبارك الله عليكم. تنقول المستمعين سنة سعيدة بالصحة والسلامة وكل ما تمنوا إن شاء الله. تبارك الله على أختي صوفيا. يا اختي، معكم سلوى معروفة بدي جي، سلوى مراكشية دوريجين ولكن الأصل شلحاوي. يا سلام. دي جي شعبي 100%. بديت المشوار ديالي في 2007. بديت في 2007 يا لالا الى يومنا هذا. يا سلام. وراكي عارفه مزيد من التألق ان شاء الله باذن الله. يعني دي جي كنتي في الاول مونيتريس؟ كنت مونيتريس دايروبيك في واحد لاصال. يا سلام. مده 6 سنين. وكنت وميم طون كنخدم. كنت نخدم بالتصوير، كندير التصوير في المناسبات. جميل. وتندير حتى الدي جي. ولكن في الاخير وليت تصممت انني نبقى في الدي جي، ولكن قبل كنت ندير حتى المسرح. يا سلام، ربما هي الخطوه الاولى اللي عطاتك تدخلي للمجال فعلا. كنت كندير المسرح قبل مع واحد الجمعيه، ايوا، وكنا تنشاركوا في عروض مسرحيه، رقصات، داكشي. المهم ابخي وليت مع في لاصال كندير تنترينيو بالناس الرشاقه وداكشي. يعني ولا السهران ولا الرياضه، يعني وليت تنتعب بزاف. صح. المجهود ولا مضاعف؟ وي، المجهود ولا مضاعف، لانه كنفيق بكري مع 7 الصباح، تيكون عندي الكور في 8 الصباح، ما كنسالي لي كور حتى ل 11 ونص. يعني تجي ثاني كتعاود ثاني الكور ديال 4، كور 6، كور ديال 8 ونص. يعني كتخرج مقادي، كتمشي للعرس، كتمشي لسالي، تجي ثاني مع الصباح. يعني كاين الارهاق، يعني كتباتي في العراسات وكتطلي في العراسات. اللي بغينا نقول فضلت انني سميتو نكحاز ونبقى في الدي جي. يا سلام يا سلام. شكون اول من دعمك سلوى انه تدخلي لهذا الميدان؟ هذا السيد اللي كنت نصاوب عنده لي سيدي ديال الايروبيك. يا سلام، هادشي مرابط شي شاد فعلا. هو اللي كان قال لي يا ودي راه حنا كنخدموا دي جي في العراسات، كنخدموا بحال شكل الاوركسترات. قال لي ولكن ما كاينش حتى شي بنت، والناس كيبغيو يبقاو بوحدهم، كيبغيو الناس يكونوا ينشطوا بيناتهم، ما كاينينش رجال. قال لي واش ممكن تخدمي هذه الخدمه؟ قلت لي علاش لا نخدمها، يعني بدون تردد. لا بدون تردد صراحه، لانه انا معجب، عزيز عليا الشعبي من صغري، عزيز عليا النشاط، عزيز عليا كل شيء. المهم قلت لي اوكي، عطاني لو بروغرام، تبعته، مشيت خدمت اول عرس كان مانيفيك. يا سلام. هنا في مراكش نيت؟ في مراكش وي. رائع. يعني الخدمه ديالك الليل سلوى ما عندكش فيها مشكل بالنسبه للدار؟ لا صراحه ما عنديش فيها مشكل، ولكن هو تيكون صعيب شويه الليل، اكثر في البرد. ماشي الصيف ماشي مشكل، ولكن في البرد تيكون شويه البرد بزاف، والليل صعيب. فهمتي؟ يعني الوالد ما عارضش دخولك الميدان؟ لا الوالد لا، مسكين هو تيقول لي نعاونك وهذا، يعني مسكين هو يعني عاجبو الحال. الله يخليه لك. امين اختي. نتمنى ان شاء الله باذن الله دوام الصحه والعافيه من هذا المنبر، وكنحييوه وكنقولوا لي انه خير ما ربيتي. الله يحفظك. سلوى منين جات دي جي في مراكش عاد كثروا لي دي جات فعلا. يعني ولات المنافسه ولكن تنبقى كيقول لك تبقى سلوى. عجبتني تبقى سلوى، يعني بكل افتخار تبقى سلوى. فعلا صراحه كاينين البنات دي جيات ولاو كاينين، لانه دابا الناس كيف قلت لك الناس بغاو يبقاو بوحدهم، يعني صح. يعني كيكونوا مثلا جلسات ديال النساء ديال الدريبه كيتجمعوا مجموعين، مثلا العائله بغينا نديروا جلسه مجموعين، ربما كيكونوا النساء محجبات بغاو يحيدوا الخرطه ياخذوا خرطه. فعلا. يعني ولاو البنيوات تبارك الله وتا هما تيخدموا، الله يسهل على كل واحد ان شاء الله. ولكن كيف قلت لك راه لا ميور تنبقى. واو، عرفتي فخور مغربيه افتخر بزاف والله. شنو كيميز سلوى؟ عندي ستيل من غير الحصان. انا اول مره كنشوفها، لا اسمحي لي قطعتك، تجربه فريده، اول مره كنشوفها انها صنعات
الحصان ديالها كتبرد به وسط ليه. ما كرهش ندخلو ديال بصح. يا ريت جبتي معاك تبردي لنا في الاستوديو ديالنا. يا علاش لا. تفضلي سلوى. قلت لك اختي صوفيا انا ماشي زعما عندي لو ستيل ديالي بوحدي. يعني البنات الاخرين ما تقدرش تلبس بابيون تلبس كوستيم في العرس، ما تقدرش. هذه نقطه حرقتي لي الورقه الاخرى. تفضلي. ماشي مشكل، يعني كيف بغيت نقول لك صوفيا عندي لو ستيل ديالي بوحدي، انا ستيلي خاص على كاع الفتيات اللي كاينين. صح. هذا مشهود لك به، وكاع الناس اللي مني يعرفونا انه غادي تكون معنا سلوى كيقول لك تبارك الله عليها ستيلها بوحدو. فعلا هادشي اللي تشبهك بالرجال في الاول واش ما داركش في خاطرك كي تنقولوا انه يقول لك لا انت دايره بحال الدري تدير ليكوب بحال ديال الدري اللي بغيتك ربما. فعلا هو تيقولوا لك هكا، تيقولوا لك شو لابسه حوايج الرجال، شو مقطعه شعرها بحال الراجل بحال هذا، ولكن هما ما تيجيوش يعيشوا معنا الليل. خصهم يجيو يعيشوا معنا الليل ويسهروا معنا حتى الصباح، ونجيو معاهم في 4 الصباح في 5 الصباح تكوني جايه بوحدك في الطريق. صح. وتتبعك شحال من واحد يعني كاين تحرش، يعني راه ما ساهلش. يعني انا فاش كنكون انا خارجه بهذاك اللبس يعني ما تيجيو ما تيجيبوا ما تعرفوني واش بنت ولا ولد، تيقولوا هذا راه ولد خارج مع الصباح، يعني ما كاينش المشكل. مع العلم انه حتى الدراري ما بقاوش كيسلكوا فعلا. راه دابا حتى ما بقى كيسلك، هذا الشيء اللي كاين وصعيب والله الا الليل الا صعيب صراحه. الله يكون لك في العوان كي تنقولوا اللي قال العرس سهل يسقي ليه الماء. فعلا والله يعني احنا باش نهضروا سهل، ولكن فعلا. باش نصنعوا صعيب. فعلا. الله يهدينا. حنا المغاربه كتكثر فينا الهضره. هذا جانب اخر. جانب اللي بغيت نناقش معك هو ديال الكور. يعني ممكن انه نتقبلك في الشعبي، ولكن باش تقولي لي الكور راه يا سلام، يعني ثقافه شعبيه محضه مراكشيه. وانا ما كرهتش منك شي موال او لا جوج قبل ما ندخل في النقاش. وسيدي يا سيدي ما يشرب كوكا غير اللي بيع كوكا، قول له قول له راح الليله يا وينه. وسيدي يا سيدي ما ياكل طنجيه غير اللي معدو قويه، قول له قول له راح الليله يا وينه. وسيدي يا سيدي لا جاو عندك 3 طبيبطات عطيهم 3 تصبيبطات كما عطيتي لجوج طبيبطات 2 تصبيبطات كما عطيتي لطبيب تصبيبيط. اقول له قول له راح الليله يا وينه. هي صوفيا وانا عبدك هي تبارك الله عليك سلوى، رائعة جدا. يا سلام، تنتخيل طبيب تلبس صبيبيض وهي مسكينة رجيلاتها صغار. لا على ذكر هذا الموال هذا جبتيه، علاش كدم الصهير مسكين ولا كيبيع البغرير؟ وما لقى ما يدير. داكشي علاش ولا تيبيع البغرير. هذا من بين الموالات اللي قالتهم لاله سلوى انه قول له راح الليله يا وينه كاظم الصهير ولا يبيع البغرير. دابا في نطاق نضحكوا ونبسطوا مع الناس داكشي علاش. تبارك الله عليك. انا جات عتابوره زلقات في لافابو. يا لطيف. احيانا جات عتابهم نهض المنبر. كنحييك، يعني علاقتك بالفنانين رائعه جدا. قبل ما نبدا فيها علاقه ندويو على الكور اللي كان اول ما شاك جوبونس هو الراجل الخاله راجل اختي هو تيمشي للكور، تيمشي ما تيفلتوش عزيز تعجبوه التقيتيقات وتعجبو هذا الشيء وتيمشي هو الكور اللي تيكون في بابيلان. يعني فاش نبغي نمشي تنقول لها فاك تجيني معك تقول لك اودي راه كاينين غير رجال، تنقول لها واغي يشوف كي دير تيقول لك ما يمكنش بنت في وسط رجال. كيفي تنضر لبس جلابه تاع الكزاره، عرفتوا جلابات الكزاره كي دايره كتكون كبيره ديك تاع الصوف كتكون نازله حتى هنا وكتكون هي نصكم من هنا تيلبسوها حتى الشماليين. يعني ما تنبانش ومع الشعر ناقص، يعني ما تنبانش واش انني درت. تنقعد نتربع ندير بحال هكا وصافي تيدوز القر. يعني تنحييك، يعني مغامره كترميك المغامره وكتشبعي بداكشي اللي كديري. كنحييك صراحه. ما فكرتيش ديري في ورقه الكور حتى هي؟ كنت كنديرها في عاشوره مع البنات ديال السيكتور ديالنا. كنت كنديرها الصراحه، وكنا كنشطوا في هذيك عاشوره. كنت ندق على صحاباتي البنات اللي كاينين في السيكتور، كانوا ديك الساعه صغارات. دابا تبارك الله كل وحده تجوجات مشات للمحله العقوبه ليا ان شاء الله تعالى. عارفه كانوا صايدين الناس شي تغريته. يعني لاله سلوى نتمنوها 2018 نشوفوها عروسه ان شاء الله باذن الله. شكون تبغي يغني لك في العرس؟ اللي نبغي يغني ليا في العرس هو عبد الغالي.
يا سلام كنحيوه. نكتب لك وما يمتي واش نقول لك. لا يخطيك سيدي نصير. كنحيو عبد الغني من هذا المنبر، نتمنوا ليه ان شاء الله باذن الله كامل التوفيق، وكنحيو كذلك الاخ ديالو محمد الغالي اعجان. نتمناوه وماشي بعيد ان شاء الله، كلشي عند الله قريب أكيد. والله يجيب اللي يليق. امين امين. تنوضي تغني نتاع عروسه إيه ان شاء الله ندير الطبوريضه. لا سلوى تغني الطبوريضه لا. انا نوض نغني ما كاين حتى مشكل. نتمنى لك التوفيق ان شاء الله، ولما لا يكون هذا النهار العرس نجيبوا لك هذا السيدي ديال التسجيل ديالنا، انه راه تقالت في اذاعه راديو النجاح انه 2018 تكوني عروسه باذن الله. ندوي على الجلالب ديال الرجال، واش كتفصلي ولا كي قلت انه كتاخذي الوالد حويجاته مسكين؟ لا صراحه تناخذ ليه، ولكن تنفصل الجلبات تلبس الهام. يعني انا نقول لك واحد الحاجه، الا مشيت للمدينه وشريت جلابه تنشري جوج، تنشري وحده للوالد وحده ليا. يا سلام. شريت سلام اللي هي في الاصل ديالك، ولكن هي جلابه رجاليه، ولكن انا داك ستيل تيعجبني، فهمتي؟ يعني نشري سلام، نشري جوج، واحد ليا واحد لبا. الله يخلي لك. جميل. هنا ندويو في العراسات، ملي كتمشي يعني شنو هما الطلبات اللي كيتعطاو من طرف الناس اللي كيعيطوا لك العرس؟ وتيقول لك عافاك جيبي لينا الطبل، عافاك جيبي لينا العود. يعني تي انسيستيو على دوك لي زانسترومون باش كنخدم، فهمتي؟ تنقول لها لا يتني راه كلشي ان شاء الله غادي نجيبو. يعني كنشطوب هذيك الدبكه وداك الشيء تنشطوب. ما كيجيكش ثقيل بالنسبه للطبل؟ صراحه ثقيل، تنضرب لدرجه يدي تتموت عليا. صح والله العظيم تتموت عليا، ما باقيش نحس بها، تنبقى تندير لها هكا شحال عاد ترجع ليا فيها الدم، لانه ديك العصا باش تسمع الطبل كضرب بالجهد، يعني هاد العضلات ديالي كلهم تيتنفخوا. يعني كنتي في الرياضه وليتي في الرياضه راقصه؟ فعلا الرياضه، هادشي الرياضه المهم تتحرك. اللي كيسخفني بزاف هو العود. لا هذا عاد بغيت ندخل لقصه العود. لا صراحه هذا خصكم تشوفوا العود. انا هي رساله للمستمعين الكرام انهم يديروا في يوتيوب يشوفوا سلوى دي جي المراكشيه كتبورد بالعود في العراسات المراكشيه والمغربيه. عاودي لي القصه ديال العود من الاول. صراحه انا الطبوريضه كنت كنديرها غير بالمكحل، كنت نفرق على الناس المكحل تنديروا الطبوريضه، وانا نقول لي علاش لي مالا ندير عود. فعلا مشيت تنقلب هنا في مراكش، صراحه ما كاينش اللي صاوبوا لي كنا في مراكش. واحد الصديقه ديالي اقترحت عليا، قالت لي راه كاين واحد السيد، اتصلت به قلت له صافا بخير، قال لي الله يخليك بغيت العود وهذا فين كاين؟ قال لي انا كاين في قنيطره. قلت لي واخا غادي نجي عندك. هنا عيط لي البلاصه، فعلا صيفط ليا في جي بي اس، مشيت لعنده ديريكت، شفت الالوان، شفت داكشي اللي بغيت، يعني نسقت معاه، قلت له عاودي اش بغيت هذا قال لي صافي، عطيتو لافونس. جيت في حالتي لمراكش، عيط لي قال لي راه وجدتك العاود، صافي هو صيفطو ليا في الكار ومشيت جبتو. هذاك العاود جا في الكار؟ جا في الكار لطيف. جا في الكار كنت صحيحتو سلامتو مزيان. جيت الطبور من قنيطره. تنحييك. اول عرس اشتغلتي به في العود؟ اول عرس اشتغلت به هو واحد العرس كان في قاعه ديال الغزيل. صراحه كانت مفاجاه بزاف، وكانت معايا لا فاطمه لوزار، يعني ودرنا واحد الطبوريضه اللي هي زوينه بزاف. الناس فاش تجبد العود قدامهم تيطبهروا، تيبداو يضحكوا، تيبداو يديروا لي هكا واش ديال بصح اللي ديال العادي. تجي شعبت تقول لك واش نركب موراك، نقول لها لا راه البونج. اجي تقاطم بجوج، هذا هو المشكل. تنحييك، فكره رائعه ورائده كما قلت. هنا الا قلتي انه انا متميزه، جات عليك سلوى، يعني بما تحمله الكلمه من معنى. ملي كنقولوا سلوى قالت انا متميزه الا وعرفت علاش هي متميزه. علاقتك بالفنانين في الوسط الفني جمعتك بهم مجموعه ديال الحفلات والاعراس كذلك، ومن بينهم يعني عثمان مولين صديقي وعزيز عليا تبارك الله عليه. تنحيي ناس الرباط وتنحيي لا فامي مولين. تعجبني تا هو كيف قلتي، راه هو عنده واحد لو ستيل ديالو، يعني تا هو ستيلو زوين. تعال تشوف ويلي يلي يلي، وتعال تشوف ويلي يلي يلي، وتعال تشوف. هاد الاغنيه الصراحه متميزه، وجات معاه صراحه. صح هو ستيلو تا هو كيبقى بوحدو، ستيلو بوحدو. وهاد الاغنيه عطاها لوك جديد، عطاها لوك جديد اللي خلاها ولات عاوتاني حياه. صح
فعلا ولا كلشي تيغنيها دابا. يعني من بين الاغنيات المتميزه عنده هي الاغنيه اللي دار ليها كما قلنا المعفر، تعفر بشوي دابا ولا تيقولوا لي المعفر صح. لا هو خلاص من نهار بدا هو معفر. ممكن نقولوا الناس اللي كتعفر؟ لا والله ما كنتعفر، بالعكس انا متواضعه جدا. يا سلام والله. هذه رساله ربما للناس اللي كيقولوا انها كتشتغل بواحد الثمن باهظ جدا والله. لانه ربما اللي يسمع كتقول ليه واش بالك نعيطوا سلوى تغني لنا في هذه الحفله، واو واش عرفتي سلوى بشحال كتجي ولا ما عرفتيش. هادو هما الاسئله الاولى اللي كتبادل للذهن ملي كيقول لك شي واحد انه باغي يجيب سلوى. اختي صوفيا نقول لك انا كنمشي مع الغني ومع الفقير صراحه، وانا عطيتهم ديجا قلت لهم راني نشتغل فابور من الاثنين للاربع، اللي عندها عرس وما فحالهاش يعني ما عندهاش مسكينه باش دير المغياج ديالها انا نجي نخدم لها فابور. يا سلام. قلت انا القضيه هذه ومازال ما يعني مازال ما جاتش شي بادره. نوصل تعاود العرس. انا ما نكذبش عليك لي بري ديالي زوينين. انا قعيده تنخدمها ب 2000 درهم. العراسات تيبداو عندي انا في الدار ب 3000 درهم، ولكن في القاعات تيبداو من 4000 للفوق، يعني على حساب يعني غاديين واحد الثمن اللي هو معقول. شوفي انا نقول لك صوفي الا جبتي اوركسترا فيها واحد 14 واحد غادي نبداو من مليون للفوق وحنا طالعين صح. فهمتي انا تنمشي على حساب القاعات يعني على حساب الكبوريه، حتى حنا عندنا ناس تخدموا، كاين جنود الخفاء تخدموا معنا، وكاين ماتيريال اللي خصو يتحط زوين، يعني ماشي غادي نجيب لك انا شي بيفار اللي ماشي هما هذوك نجيو نخدم وندوز الساعه لا صح. ما وجه كي تنقولوا كنبغي كلشي يكون عندي زوين وكلشي يكون هو هذاك. يعني تنبدا في القاعات كيبداو من 4000 درهم، اكبر ثمن عندي هو 7000 درهم. يعني في القاعات الكبار يعني كاينين قاعات كبار في مراكش اللي كنخدم فيهم بهذا البخي هذا. اما الديور عندي ما بين 2000 درهم حتى 3000 درهم، حيت كاينين الديور وكاينين فيلات اللي كبار. صح. يعني هاد الماتيريال كاينين الناس من وراء فعلا خدامين واقفين، يعني كاين بزاف الناس ما تشوفش هذا الشيء فهمتي. كاينين دابا الناس كيخدموا قل مني، كاينين اللي ديجا عطاهم الله تيخدموا قل مني، ولكن كله كيفاش صح. كله المنتوج ديالو، كله اللمسه ديالو، وكله علاش كيقلب. الا كنقلب انه الليله ديالي غتطلع وبغيت نتفكرها وبغيت نصورها وانه نتفكرها بواحد الحاجه اللي هي متميزه، راه انا خصني نبحث على واحد اللي غادي يطلع لي الليله كي تنقولوا صح. فهنا عطاتنا بكل صراحه وبكل وضوح سلوى بشحال كنشتغل، كنمشي مع الفقير على قدو، كنمشي الناس متوسطين على قدهم، والاغنياء حتى هما على قدهم، والفوبرا فراون ديالك راه ما عاليش اعتقد. مادام ما طلعتيش في الملايين راه صافي. لا انا الملايين كنولي فيهم الا خرجت على مراكش. هذيك هي تنخدم ب 10000 كازا 10000 درهم، مشيت لورزازات، مشيت لتيزنيت، خدمت في اكادير، خدمت في بزاف المدن، خدمت في فاس، يعني كنخدم في بزاف المدن. حتى عطيتو فرقه متكامله فعلا. الناس اللي تيشتغلوا معايا تحيه لسعد اللطيف الريساني من هذا المنبر، هو المحافظ ديالي ومهدي حتى هو، يعني هما صراحه كيف بغيت نقول لك يعني قلبت عليهم انه راه كان ديجا خدام معايا واحد السيد ولكن ما تفاهمناش. ابخي شفت هذا السيد عنده تجربه، واصلا هو تكنيسيان دو سون يعني اللي تيفهم حتى انا ملي تنكون واقفه خدامه تنخدموا انا مرتاحه لانه عارفه اشنو كاين وعارفه اش محطوط فهمتي. هادشي اللي كاين. جميل. يعني بالنسبه للعراسات خارج مراكش كما قلتي شنو هو اللي كيكون صعيب فيهم؟ هو داك السفر متعب بزاف والله. تمشي انت بحال دابا ورزازات مشيت وصلت انستالينا، مشينا كتخدمي في الليله فاش جيتي مشينا القهوه جلسنا فيها، مشينا بدينا الخدمه. يعني واخا خدمت وعطيت كل ما عندي وما شاء الله الحمد لله ما ناس ورزازات كيكون صعب. جينا نعسنا ميم با واحد ساعتين لما كانوا وضنا ثاني شدينا الطريق رجعنا في حدث، لكن تعب بزاف السفر. يا سلام يا سلام. انا كنحييك انه كديري واحد المجهود اللي صراحه اللي غيعطيك 2000 يعطيك 4000 فعلا. هو نستاهلوا تستاهلي. والناس اللي غيسمعوك يقولوا معفره لا معفره اللي ما حيداش لك طبيب. ايوا لا ولكن متواضعه، انسانه بسيطه جدا، انسانه اللي مني غادي تجي تقول لك انا كنخدم 3 ايام في السيمانه. الناس اللي ما عندهمش كنعرض عليهم الخدمات ديالي فابور، فراه اعتقد انه قل نظيرك والله. لا زعما هادشي كاين. واحد النهارات كاع وقع واحد حيت انا عندي الاخت ديالي فوتوغراف، مشات لواحد العرس كانت خدامه فيه وهي تعيط لي في التليفون. انا كنت جالسه غير في الدار صراحه. عيطت لي قالت لي الو سلوى، قلت لها وي، قالت لي عافاك واش تجي تخدمي لواحد العروسه؟ قلت لها علاش؟ قالت لي راه مسكينه ما دايرينش لها الموسيقى وخارجه تبكي
هي قالت لي هكاك. انا نط ديك الساعه ما عيطتش للمحافظ ديالي، نط انا زيد داكشي حطيته في الطوموبيل ومشيت وانستاليت راسي ودوزت لها عشيه زوينه الصراحه بلا فلوس بلا والو. يا سلام يا سلام. ف ما عرفتش نقول لك والله عجز اللسان على الشكر ديالك وعلى الكلام اللي ممكن انه يتقال في حقك. ربما خصك تكوني انت قدوه للناس اللي دائما كطالعين الفوق يهبطوا واحد شويه. ايوا راه دابا كله كيدير واحد شويه، هادشي اللي كاين صح. الظروف كتحكم على كل واحد فينا وحتى واحد ما عارف شنو كاين مورا هذوك الناس اللي كيقولوا بزاف ديال الامور. هنا بالنسبه للناس اللي كتشتغلي معاهم يعني مغنيين، هواليات، لعابات في العراسات، كيفاش كتكون علاقتك بهم؟ تتكون زوينه. انا الصراحه اصلا تعجبوني الهواريات، وكاينين صحاباتي تنخدم معاهم واخا نكون ما تنعرفهمش يجيو ويقعدوا ونعطيهم لي ميكرو نصاوب ليهم يخدموا حتى هما يسولوا رزقهم حتى هما الله يسهل عليهم. تنشارك معاهم نستنى ندير نضرب معاهم نعاونهم هادشي اللي كاين. يا سلام. يعني ما كتكونش واحد المنافسه شرسه ربما انا اللي بغيت نبان لا راه انا جايبيني لا انت خليك بلاتي؟ صوفيا هما فاش كيجيو في الاول تيديروا فيك هكا تيقولوا هادي زعما راه قدرت تشد معنا الضد. صح في الاخر تلقاوني انني كول انا ما عنديش انا يا شنو يلا يخديو الليله خويا طول الصباح انا بالعكس ما عنديش، انا مخلصه خدم اخويا ما كاين حتى مشكل خدم طول الصباح انا خويا انا جالسه. المهم ملي بغيت تسكن انت راه غادي نوض نخدم انا لا تقيتي خاد للعابات بحال طلعتهم الميكرو تيخدموا مع راسهم تيسريو حتى نوض نخدم حتى انايا وصافي. كانوا معايا ليله كامله راه تنديروا هكا وهكا نسكت انا يخدموا هما نسكت انا يعني هكا تدوز الليله. يعني خص مولي العرس ما جابوك الا باش دوز لهم الساعه زوينه صح ويكون كلشي هو ما خاصكش تخاصم لهم مع الناس ما خاصك يعني خاصك دوز لهم الساعه زوينه خاصك تفهم مع الناس حيت حنا تنتلاقاو مع النكافات تنتلاقاو مع اللعابات يعني حنا تنتلاقاو ديما يعني ما كاينلاش نتخاصم معاك اليوم الا تخاصمت معاك اليوم غادي نتلاقى معاك في عرس اخر وغادي تشد معايا تنتظر يعني خصنا نبقاو ديما حنايا بحال ما كيكونش شجار على الغرامه. الغرامه كل غرامته يعني راه دقيتي قتيله غنى وراه تطيح عليهم غرامته يعني راه ديالتهم. انا حضرت في واحد العرس اللي كانت فيه غرامه وكانوا فيه الاوركسترا والمكافاه. هادي ثاني هضره اخرى. هادي ما بغيتي نقول لك انه باش تصحيها للمستمعين او لا تقولي لي لا نعاودها لك كي طرات. العريس والعروسه كيشطحوا ناضوا الناس داروا لهم عطاهم الفلوس كل واش نعطيهم شويه مشاو الفلوس من العروسه ناض السيد اللي كيغني مول الاوركسترا كيعيط للمكافاه. الفلوس فينا هما الفلوس اللي كتقول لي لا ماشي الفلوس ناض الصراع على الصراع الطبقي على الفلوس واش غيتقسموا دوك الفلوس ولا العروسه اللي خصها تدي الفلوس يرجعوا الناس كاع دوك الغرامه من الاول ويعاودوا الحسبه. لا دابا صوفيا شنو تيوقع انا الصراحه الله شي نكافات الله يسمح لهم والله انا نقول لك دابا العروسه كتنوض تشطح هي والعريس كيطلعوهم فوق الطبله. هي علاش كتطلعوهم اصلا فوق الطبله تطلعوهم باش يتعلقوا الفلوس ياك كيتعلقوا الفلوس. انا راه شوفي كاين اللي كيهز الميكرو كيمشي حدا العروسه ويبقى تيغني وهو حاضي شحال تيتعلق. انا لا انا كنبقى في بلاصتي والعروسه راه هي تتشطح وراه النكافه حداها وتا يتعلقوا الفلوس وتتبدا النكافه تبدا تتجبد تتجمعهم في يديها. انا كنشوفهم من بعيد تيبداو يتغمزوا بعضياتهم شي تيباسي شي ولا تتخشيها في داك اللي كتكون لابساها الخمانه اللي كتكون دايره ترمي ولا شي حاجه وكتجي يعني تكون تعلقات واحد 2000 درهم كتجي كتقول لك 600 درهم اللي تعلقات راه الناس رجعوا للصرف. هما راه ما رجعوش للصرف. كنقول لها اختي بالصحه والراحه اعتقد ما بقاش اللي كيعلق وكيرجع للصرف. لا ما كايناش ما كتبش عليك داك الشيء ما بقاش صراحه. تجي تقول لك اختي راه هادشي اللي تعلق تنقول لها ياك واختي بصحتك صافي انا حيت انا شفت يعني انت جايه خدامه وانا جايه خدامه والرزق الله ونعم بالله. كتمشي في حالتها مره اخرى تجيب ليا كلشي يعني الا تلاقيت مع نفس النكافه تجيب ليا كلشي. ملي كتجيب ليا كلشي دابا شحال نقولوا جابت ليا 500 درهم شحال انا بغيت ناخذ ب 500 درهم نورمالمون خصنا نتقاسموها من النص هي 5000 وانا 5000 تعلق 20 هي 10 وانا 10 فاش كتجيب ليا هي ديك 500 درهم تنزلنا انا واحد 100 درهم تنقول لها كيسري بالصحه والراحه يعني باش مره اخرى يا سلام. يعني انا ما نكذبش عليك انا غير جي كبري بيا وتجي كلشي انا ما عنديش مشكل في الفلوس ما نكذبش عليك. شتي في العراسات والله ما عندي مشكل في ديك الغرامه تتعلق على العروسه بالذات ما عنديش فيها المشكل ولكن بنادم لو جيست
صح. يجي عندي وقولي لي ها انت اش طاح اختي سلوى هذا ودي اختي بصحتك ما كاين حتى معقولة. مشكل. حتى نتوما تنعرف انايا البنيات مساكن حتى هما خدامين على واحد شويه كوكا، يعني الكفه الكبيره تكون جالسه في البيت ما شافت مرات هما تيبيهم مساكن يصوروا ربما ما تجيش كاع، لا كتكون، ولكن ربما قلت لك كاينين في بعض العراسات ما كتجيش ولكن البنات تيبيهم مساكن يشيطوا شويه، تيبيو حتى انه الخلاص ديالهم قليل، فهمتيني، تيبغيو يشيطوا شويه، تيبيو يسرقوا شويه، ولكن اللهم جي وقولي لي ونعطيك ما كاين حتى مشكل. صح. هي رساله موجهه اكيد حنا ما كنعمموش لانه ما كاينش تعميم، دائما كنقولوا كاين الخايب وكاين الزين، ولكن كيعوضك الله من بعد كتلاقي في عراسات جميلين. انا ما نكذبش عليك، خدمت في عراسات ما كايناش النكافه، راه ملي ما تكونش النكافه ما تيكونوش المشاكل. ما نعمموش عاود لا ما تنعمموش، ولكن والله الا بصح فاش ما تكونش النكافه كاين عندك فوين هاد العروسه. شوفي انا نقول لك كاينين عراسات كتكون العروسه عندها كيشطاطه ياك، كتجي كتبرز كتنوض تشطح تتعلقوا لها دوك الفلوس، شكون اللي بيدي دوك الفلوس؟ غادي نديهم انايا. يعني الله تيرزقك من بلاصه اخرى، ولا كاع تكون نكافه في هذاك العرس. انت سيري معايا تكون نكافه في العرس وتتكون سرقات هذوك الفلوس، الله يسمح ليها، ولكن ملي تنوض نغني انا تيطيح عليا اكثر من داكشي اللي تعلق على ديك العروسه. يلا وكتبقى هي تتشوف يلا ما سكرات لك باقي ولا يشوف. شوف الله اللي تيرزق، والله العظيم راه ماشي الناس ولا راه الله اللي تيرزقنا. ونعم بالله. هي رساله موجهه لينا كاملين، يعني نتمنوا نكونوا صادقين مع نفوسنا، ما جينا حنا الا باش نحيوا هذيك الليله لهذوك العروسين، نفرحوا كاملين، كل رزقهم كتاب، دي شويه وندي شويه، جايين سهرانين على ستة، تدي شويه وانا ندي شويه. كنحيوا سهام ستة من هذا المنبر. هي زميلتنا مسرحيه كنيته ستة واللي فليسات ستة فليسات على ديك ستة. عفوا شحال ديما سمعنا بابو ستة. كنت نقول الرضاعه في صغري كنت نقولها بوده، والكره كنت نقولها بائيه. لا اكتشفنا معاك واش اخرى. كيف الطفوله نتاع سلوى دازت مشاغبه، كاينه النتيجه مشاغبه ما مشاتش هباء منثورا. وعزيز عليا نتصنت الاغاني الشعبيه وانا عندي 8 سنين. يا سهلا حق الله نشري الكاسيت ديال يعني الوالد يصيفطك تقراي. انا عزيز علي تصورينا غادي نقرا، عندي تحضير وعندي الوالكما وعندي لي كوتور في ودنيا وتنصنت للشعبيه يعني بيزار داكشي. لا تنحيو كنتمنوا ان شاء الله نشوفوا سلوى دايره اوركسترا ديالها ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. لما لا واحد النهار ان شاء الله. انا كنطمح ان شاء الله ندير اوركسترا نسائيه. يا سلام ان شاء الله يا رب. انا دابا باقي تنتعلم، يلا دابا تيجي عندي الاستاذ تنقرا شويه السولفيج وتندير لورغ. جميل، يعني ان شاء الله غادي نزيدو القدام ان شاء الله تعالى. كما نقول دائما القادم احلى، القادم احلى، ومازال ما عرفناش الله تعالى مريح في الخدمه. الا جيتي لبسي الطالون غادي تطولي رجليك، ما غاديش تعرفي يعني كاينين الناس اللي كيعرفوا يمشيو بداك الطالون، انا ما تنعرفش نمشي به، ما نكذبش عليك. تنشري صباط رجالي ولكن ما تيبانش انه رجالي 100%، يعني واحد 50% هكا. تنشري دوك الصبيبطات اللي واحد راه ظهر به مولين مؤخرا. هذا كان شريته قبل صراحه، الله كنشريهم عند واحد السيد في كازا كيصيفطوهم ليا. هذوك دياول لي صواغي زوينين راقيين ودياول لي صواغي، يعني ماشي تلبسوهم في اي بلاصه، ولكن هذوك تنخصهم انا للخدمه. ودوك الصبابط الاخرين تيكونوا يعني كحل كله طالع، هذوك تيكونوا يعني بحال دابا هذوك اللي قلت لك بحال ديال المولين كنلبسوهم في الصيف، يعني حيت معريه الرجل، اما الاخرين في الشتاء انه تيكون البرد شويه. تنحييك نتمنى لك كامل التوفيق. هنا حييتي من بين السهرات اللي حييتي سهره مع ذوي الاحتياجات الخاصه. حكي لنا شويه على التجربه. صراحه وليدات صغيورين على مزويناتهم، ما ليهم تدن تنمشيو تنشطوا معاهم، تشوفي دوك الوليدات زويونين بزاف مساكن يعني تمشي تنشطي معاهم. هادشي اللي كاين. وتنمشيو عند المتخلى عندهم حتى هما، يعني كتكون المبادره منك او الناس كيعيطوا لك؟ كاينه بحال دابا كاينه ديك دار الكرم هما تيتصلوا بيا، بحال دابا مؤسسه الكرم فاش تيكون شي ايفينمون عندهم تيعيطوا ليا، ولكن تمشي تنخدم وانا باغيه نخدم نشط دوك الوليدات، تنمشي تنخدم عندهم. دار البر والاحسان كنمشي حتى هما عندهم دوك العيالات حتى هما ولاو تيعيطوا ليا بالتليفون، هما تيقول لك عافاك اجي راه توحشناك، تنمشي تنشطوا. يعني هادشي اللي كاين. نتمنى لك كامل التوفيق ان شاء الله باذن الله، قلب كبير ويسعد الجميع كي تنقولوا. الايام اللي كتشتغلي فيهم مثلا كتشتغلي انه اشتغلتي الليله هذا العرس هذا، شحال خاصك باش تشتغلي العرس اخر؟
ممكن الليله نفسها او لا كاين بعض المرات تخدمي 3 ايام متابعه، يعني يا سلام تخدم الجمعه بالليل وتخدم السبت بالليل وتخدم حتى هو بالليل. هادشي تيجينا في الصيف بزاف وتجيك الخدمه في وسط السيمانه لانه العطله. اما دابا القرايه كتجيك الخدمه في الويكاند، كتجيك في السبت وحد، يعني السبت بالليل يكون عندك عرس والحد بنهار عندك غدا ولا عندك اسبوع ولا عندك شي حاجه بنهار، يعني كتكون سهران ما جيت حتى 6 الصباح، يعني كتنعس ميم با واحد من ديك 8 حتى ل 11 تنوض تلبس حوايجك باش تمشي ثاني للخدمه ديال النهار. كتجي صعيبه شويه، صح صعيبه بزاف ماشي حتى شويه. لا السهران تنوض مضعضع وعظام كلهم ما فيك ما يدير والو مرخي بزاف باش عاد تتفيق. صح، ولكن الداوي يدود كنقولوا هادشي بدا النشاط وتنفيقوا. تبارك الله عليك. الشروط اللي كتشتغل بهم سلوى؟ الشروط ديال لا هو تكون اولا بعدا فاش كنتفق مع الناس تنقول لهم واش كاين الاسباس فين بينا نشطو، واش كاين البلاصه كنمشي نشوف انا البلاصه فين بيت نخدم، تنقول الله يخليك لونفولوب ديالي يجيني قبل ما نسالي العرس باش ما نبقاش نقلب عليها مع الصباح هي تتسالم مع الناس وانا باغا نتخلص وهي ما مسالياش يعني كنفضل انني نشد لونفولوب ديالي قبل ما نسالي الخدمه. وتا هما تنقول لهم شنو هما الشروط ديالكم، يعني هما تيشرطوا وانا تنشرط صافي هادشي اللي كاين. يعني ما كاينش من غير الشروط اللي واضحه اللي اي واحد ممكن يطلبهم، ماشي شي حاجه اللي سبيسيال ديال سلوى. انا غير ليسباس والبلاصه فين بيت نحط صافي، هذا هو الشرط ديالي لا غير. يا سلام. الا تعرض عليك سلوى انه انت تدرسي هاد الجيجات اللي طالعين دابا، على راسي وعيني والله العظيم الا انا ما عنديش مشكل، بالعكس يجي وما كاين حتى مشكل. بالعكس شنو هي اول حاجه ممكن تعطيهم كاول درس؟ هما يبداو يضربوا لي زانسترومون، حيت كاينين اللي تجي دابا تيخدموا بلا والو، كتهز الميكرو دير انيماسيون مع الناس وتقعد، يعني خصك الدورات العمريه تضرب لك السكرير، خصك ديري الدبكه وتضربي الطبل وتنشطي مع الناس، ديروا حتى هما الطبور رياضه ونشطوا مع، يعني خص تكون شي حاجه زوينه، شي حاجه كتبان في داك العرس، يعني ماشي نخدم ديما سامبل الناس تيحفظوني تيقولوا هذيك صافي راه عرفنا خدمتها كي دايره. صحيح. تنحييك سلوى، الله يحفظك الله صوفيا عليك. هنا نبغي منك يعني نصيحه لكل من بغات تدخل هذا المجال. النصيحة هو هذا المجال هذا صراحة ما سهلش، هو صعيب، ولكن بنادم يجتهد فيه ويدخل ويشوف الناس اللي قبل منه شي يديروا، راه ما كاين حتى مشكل، الناس كلشي خدامين، يعني راه ما كاينش غير نهار السبت ما تيكونش غير عرس واحد، تيكونوا بزاف تاع العرسات الله الناس تيبغيو اللي تجي بزاف. صحيح. سلوى بوجريح المعروفة بمولينا واللي معروفة بعدة أسامي اللي خرجوا عليهم مؤخرا، مرات البندير كذلك، ولكن هي كتبقى سلوى أبو جريح المراكشية المغربية، بنت الدار الكبيرة، بنت يعني الأصل المفصل كي تنقولوا، واللي عندها قلب كبير واللي كيشمل الجميع، بنت الكرم. كنحييك على هذه الحلقه المتميزه معك، مازال الحديث طويل جدا ولكن مازال حلقه نتصادفوا فيها ان شاء الله باذن الله. كاخر كلمه سلوى. شكرا راديو النجاح، شكرا صوفيا، شكرا الاخ اللي في الاخراج، تنشكر المدير، شكرا خويا احمد، تحيه لكم كاملين، تنحيي الناس اللي كيحبوا مولات البندير، شكرا. مرحبا مستمعينا ومستمعاتنا، كنت معكم صوفيا الصافي خلف الميكروفون والاخراج للزميل نصير النقيري، حلقه متميزه من برنامجكم نجاح بدون النسوه. نتمنى لكم كامل التوفيق، دمتم في رعايه الله، بقوا دائما اوفياء. الراديو النجاح عبر الموقع www.radionajah.ma. أنتم تستمعون لراديو النجاح المغرب.